السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله معكم درس جديد ديال رندا. نتمنى يا ربي ينال اعجابكم وتتبعوا الفيديو حتى الاخير باش هكا تستافدوا اكثر. المهم دائما الدرس مختص في الرندا. دائما البنات اللي عاد يلاه بادين في الرندا ويلاه كيتعلموا باغيين يتعلموا يعني الخطوات ديال الرندا واي حاجه، يعني اي درس من دروس الرندا يعني يستافدوا ويتعلموا كل ما هو جديد وكل ما هو خدمه ديال الرندا. المهم غادي نبدا. غادي نخدم لكم هاد الخدمه هذه ديال الرندا بالعقيق ومع هاد الشكل هذا. المهم انا غادي نخدم لكم ما كنتوفرش على جوج ديال الالوان ديال العقيق، انما غادي نخدم لكم غير كوزه بالعقيق. ما غادي نخدمش هاد العقيقات هادو اللي كاينه الوسط وهاد اللون. هاد اللون هذا ما غاديش نخدمو، غادي نخدم غير كوزه بالعقيق فقط. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه. المهم نبداو على بركه الله. هنا غادي نبداو 6 ديال الدقات. انا 6 ديال الدقات غادي ندير بناء الغرزه. بناء الغرزه كيجي زوين بزاف هكا. كنضرب واحد الضربه في الثوب وواحد الضربه، يعني بحال راه غادي نكون واحد الدرس ديال واحد، انما كنرجعوا فيه بهذه الطريقه هذه. كنتمنى تكون الرؤيه واضحه. كنزومي لكم شويه باش يلاه تستافدوا وتوصلكم المعلومه اكثر. ورجعوا لهاد الغريزه هذه بهذا الشكل. كنبقاو نمشيو ونجيو في نفس الغرزه، يعني كندورو كل اتجاه بهذه الطريقه هذه وكنرجعوا الاتجاه الاخر بهذا الشكل وحنا ماشيين بهذا الشكل هذا حتى كنتكونوا 6 ديال الغرز. 6 ديال الغرز البنات هما اللي كندير في هاد الكوزه هذه ديال الرقيق. هنا كنبداو نحسبوا هاد الدقات هادو: 1 2 3 4. كنرجعوا باش كنكونوا 5. نرجعوا هنا، نرجعوا هنا مازال، وحنا كنضربوا هاد الدقات وحنا كنحسبوا باش هكا ما نزيدوش، يعني ما نزيدوش داك العدد اللي بغينا. 2 3 4 5. مازال غادي نزيد هنا دابا نكتفي. ها هما 1 2 3 4 5 6. ها هما 1 2 3 4 5 6. وهنا نرجع ونضرب هكا في الثوب ديالي، يعني الطرف المقابل. لاحظوا البنات مزيان. دابا هاد الغرزه الاخرى هذه ها هي اللي كنبقاو نمشيو ونجيو فيها. كتكون عندنا واحد الغرزه هكا، هذيك هي اللي كنرجعوا فيها باش هكا كنثبتوا هاد الخديمه هذه بهذه الطريقه. كنرجعوا في دوك الغريزات. هنا بعد ما مشيت وجيت هنا درت هاد البناء الغرزه ورجعت. دابا كنضرب الغرزه الاولى الثانيه وكنهز واحد العقيقه. كنهز واحد العقيقه باش هكا وهاد الغرزه هذه كنفوتها وكنضرب بهاد الغريزه هذه بهاد الطريقه هذه. كنضرب هاد الغرزه الاخيره ونضرب في الثوب ونرجع في هاد الغريزات هذا. دابا ملي كنرجع كنضرب في الغرزه في العقيقه، عفوا كنضرب في العقيقه من كل الاتجاه ديالها، يعني كنضرب فيها من كل جهه غرزه وكنرجع فيها الغرزات اللي عندي هنايا. وكنرجع ونضرب في الثوب. كنرجع ندير غرزه هنا. بطبيعه الحال كندير دقه هنايا. ملي كندير دقه هنايا كنجي ندير عقيقه اخرى باش هكا نبدا نكون في ديك الكوزه ديالي. كندير عقيقه كنقز هاد الغرزه هذه وكنضرب في هاد الخويط هذا اللي عندي هنا ديال
اللي فوق العقيقه بهذه الطريقه هذه. دابا منين ضربنا هنايا كنجيبو عقيقه اخرى وكنقزو هذيك الغرزه اللي تابعه هاد العقيقه هذه، هاد الغرزه هذه، وكنثبتو هاد العقيقه فوق هذيك الغرزه اللي نقزنا بهذه الطريقه. كنضربو هنا وهنا غادي نثبت هاد الخيط حيت غادي تعكس ليا في الخدمه. غادي نثبت الخيط ديالي ندفنو في الثوب ونخدم عليه بهذا الشكل هذا. خليكم معايا باش هكا تفهموا اكثر. نجي نثبت الثوب ديال الخيط ديالي عفوا هنا، وكنكمل الخدمه ديالي عادي. كنجي نضرب هاد الغرزه الاولى، نضرب العقيقه من هاد الجانب ونضربها من الجانب الاخر، من الجانب الاخر هكا. غادي نقاد هاد الخيط هذا نضربها من هاد الجانب هذا، نشد يدي مزيان، نجي العقيقه الاخرى حتى هي نفس الشيء نضربها من كل جهه. دائما نكرف الخدمه ديالي باش هكا ما تجيش خدمه مخيه او منفوخه، يجي داك العقيق منفوخ هكا. نضرب في الثوب. دابا غادي هنا غادي نقز هاد الغرز غادي نقز هاد الغرزه هادي وندير واحد العقيقه، نضرب في هاد الخويط هذا بهذا الشكل هذا، ونضرب فيها الغريزه اللي عندنا الوسط. كونت عندنا واحد الغرزه، غادي نضرب هاد فوق هاد العقيقه هذه داك الخويط ندير فيه واحد الغرزه وهكا كنقص هاد الضربه هذه وكندير هنايا واحد الغرزه بهذا الشكل هذا. كنضرب في الثوب ديالي وكنرجع عادي عاوتاني كنضرب هنا يعني ما بين هاد البيصه اللي كتكون ما بين العقيقه كنضرب فيها واحد الغرزه، من الاتجاه الاخر كذلك غرزه. وهاد الغرزات الوسطانيين ما كنساوهمش، دائما جوج غرزات بهذا الشكل. وكنضرب في الجانب الاخر ديال العقيقه ونضرب في الجانب الاخر ديال العقيقه، كنجي بهذا الشكل هذا. وكنضرب هنا في الثوب ديالي، كنرجع عادي في الثوب ديالي. وهنا دابا كتبدل الخدمه. هنا غادي نبداو نسدو في هاد الكوزه حقاش درت فيها غير 3 العقيقات على 3 العقيقات كندير. الا بغيتو تكبروها اكثر خصكم تكبروا غرزات اكثر. هنا صافي وصلنا للحد ديالها. هنا غادي نضرب في هاد الخويط هذا اللي فوق العقيقه، غادي نهزو كامل هاد الخويط هذا وغندير واحد العقيقه باش هكا كنبدا نسدو في ديك الكوزه ديالنا بهذا الشكل هذا. ونضرب في هاد الخويط هذا، هاد الغريزه هذه ما نضربش فيها لان منفوتها، وغادي نضرب في الغرزه اللي قبالتها يعني اللي قدامها. غادي هنايا هاد الخويط هذا ما غنضربش فيه، انما غندير العقيقه ديالي باش هكا كنبدا نسد في ديك الكوزه ونضرب فيه هاد الخويط هذا اللي عندي هنا اللي فوق العقيقه. ونضرب عادي هنايا في هاد الغريزه اللي عندي في الجنب، ونضرب في الثوب ديالي عادي بهذه الطريقه. ونرجع هنايا نضرب في هاد الغريزه هذه، نضرب في هاد الغريزه اللي من يعني من هاد الخويط اللي من جانب العقيقه والجانب الاخر حتى هو كنضرب فيه ضربه، كذلك في الجانب الاخر. يعني نفس العمليه كتكرر. فيما درنا عقيقه كنضربوا فيها من كل جانب. ونضربوا هاد الغرزه من طبيعه الحال اللي كتكون في الجنب، ما نساو حتى غرزه هكا باش تجينا خدمه يعني ما تعوج لينا خدمه ما والو. دابا نمشيو عادي ثاني. غادي نضربوا هاد الغرزه الاولى، نضربوا هاد الخيط الاول هنا. غادي تسد لينا هاد الكوز هادي. دابا غادي تسد بواحد العقيقه. غنضرب من هذاك الخويط اللي كيكون فوق العقيقه وغنزيد واحد العقيقه اخرى باش هكا غادي نسد هاد الكوز هادي. هاي هاد العقيقه هادي غتاخذ هاد المكان هذا ديال الوسط، وغادي نهزو هاد الخيط هذا اللي فوق العقيقه الاخرى هذا باش غادي تسد لينا الكوز. لاحظوا مزيان دابا تسدات لينا الكوزه، وغادي نضربوا في هذوك العقيقات عادي جدا بهذا الشكل هذا. ونرجعوا هنايا في العقيق في هاد الخديمه ديالنا عادي. وهنايا يمكن لكم نتوما لكم الاختيار بغيتو تزيديو هاد الكوزات يعني ما يكونش بيناتهم البعد بزاف. غادي يعني غادي تمشيو وغادي تبداو ثاني الخدمه ديالكم يعني الكوزه ديالكم من جديد. بغيتو تخدموا عليها واحد المسافه عادي تبداو الكوزه
يعني كتخدموا واحد 2 سطور ولا 3 ولا 4 على حسب، وكتبداو الخدمه ديالكم. هنا انا غادي نمشي وغادي نجي عاد غادي نبدا الخدمه. نضرب هاد الخويط اللي فوق العقيقه بهذه الطريقه، يعني هذيك الغريزه تمرس ليا الخيط غادي نردو. انا غادي نكمل به رجعه، وغادي ندفنو في التوب ديالي حقاش راه صافي بغيت سالا ليا. المهم غادي نخدم به غادي نخدم به، نرجع به هكا، وعاد غادي نبدلو حقاش صافي صغار. وبدا يتشنتف. وانا غادي ندفن هذا وغادي نخدم عليه بهذا الشكل هذا. ملي كنساليهم بطبيعه الحال كنحيدو هذوك الخيوط وكنديرو ضروري كنحيدو دوك الخيوط ديالنا باش هكا البياسات تطلع مزيانه. دابا نديرو الخيط الاخر باش كنبداو الكوزه الاخر. نتمنى ربي تكون واضحه، الشرح يكون واضح ويكون باين لكم. هنا هذا اللون هذا جا قريب شويه نتمنى ربي يكون واضح، يعني شويه خضر ولكن خضر بارد. هنا كنبداو يعني البلاصه اللي وقفنا فيها الخدمه هي اللي كنبداو منها، هي اللي وقفنا فيها الخيط كنبداو منها. كنضربوا الغرزه الاولى. دابا غادي نبدا الغرزه الاخرى. كنضربوا الغرزه الاولى كنضربوا الثانيه غير باش تفهموا اكثر. ونديروا هاد العقيقه ديالنا كنضربوا 2 غرزات، عاد كنبداو العقيقه ديالنا كنديروها هنا باش هكا هاد الغرزه الوسطانيه ما كنضربوهاش، كنفوتوا واحد الغرزه وكنثبتوا العقيقه ديالنا. كنضربوا في هاد الغرزات 2 اللي كيكونوا عندنا في كلا الجانبين. كل جانب كيكون فيه 2 غرزات في الاول، يعني كيتسمى غاديين وكينقصوا. هنا كنرجعوا عادي نضرب في هاد الغريزات هادو بهذا الشكل هذا، وكنضربوا في الجانب ديال هاد الكوزه او هاد الحقيقه عفوا، كنضربوا فيها من كل جهه ونرجعوا عادي في الخيوط الاخرين بهذا الشكل هذا. نتمنى باش الشرح يكون واضح وتكون وصلتكم المعلومه ويكون الفيديو مفيد ان شاء الله للجميع. وهنا كنضربوا الغرزه الاولى والثانيه ما كنضربوهاش، كنفوتوها كنركبوا العقيقه ديالنا وكنضربوا فيها الخويط هذا باش كنثبتوا هذيك العقيقه. هنا عاوتاني نفس الشيء كنركب العقيقه ديالي. هنا هذه ديال الكوزه بالعقيق. كنفوت هاد الغرزه هذه وكنضرب في الغرزه المقابله، كنضرب في الغرزه الاخرى ديالي عادي، كنضرب في الثوب ديالي، كنرجع في هاد الغرزه هذه اللي عندي في الجنب، ومن بعد كنرجع في هاد الغرزه اللي عندي هنايا. هاد العقيقه كنضرب فيها من كلا الجانبين، يعني كل جهه كنضرب فيها غرزه. العقيقه الاخرى كذلك نفس الشيء. بالشكل هذا. كان هاد الغرزه هذه ما كنضربوهاش، انما كنركبوا عقيقه. حنا غادي دابا فتحنا الكوزه، ها هي هاد الغرزه الاولى ما كنضربوهاش، كنضربوا فيها الخيط اللي فوق العقيقه كنركبوا العقيقه ديالنا بهذه الطريقه. هنا كنديروا الغرزه ديالنا عادي، من بعد
كنضربو هنا عادي في الخويط، وهاد الغرزه هادي كنركبو العقيقه ثانيه، وما كنضربوش في هاد الغرزه هادي اللي تابعه، كنضربو في الاخر بهذا الشكل هذا، ونضربو في الثوب ديالنا بهذه الطريقه. وهنا كنرجعو في هاد العقيقه هذه من كلا الجانبين كما قلت لكم، يعني كتكرر نفس العمليه، سهله بزاف، غير توكلوا على الله. نضربو في هاد الغريزات هادو، نضربو في العقيقه من كلا الجانبين، نرجعو عادي ونرجعو هنايا نضربو في الثوب ديالنا بهذا الشكل هذا. دابا شنو غادي نديرو؟ دابا كنضربو هاد الخيط اللي كيكون فوق العقيقه، وكنديرو واحد العقيقه اخرى، ها هي كنركبو واحد العقيقه، كنفوتو هاد الغرزه هادي، كنضربو في غرزه للوسط، هاد للوسط. هنا كنركبو عقيقه اخرى باش هكا كنبداو نسدو في الكوزه. هاد الغرزه ما كنضربوش، كنضربو فوق هاد الخويط اللي فوق العقيقه هو اللي كنضربو. بطبيعه الحال هاد الغرزه اللي كتكون في الجنب ما كنساوهاش، وكنرجع عادي جدا هكا، نرجعو نضربو في العقيقه من كلا الجانبين بهذا الشكل هذا. بهذه الطريقه هذه، ونضربو في الثوب ديالنا. دابا كنضربو هاد الغرزه الاولى عادي، نضربو هاد الخويط اللي فوق الغرزه فوق العقيقه ديالنا، ونركبو عقيقه اخرى باش هكا نساليو هاد الدرس ديال اليوم ان شاء الله باذن الله. الخيط قصير، دائما الخيط لا قصير من الاحسن تحيدوه. يعني هنا انا نسيت وبقيت نخدم به، يعني كيصعب به الخدمه، كيولي معكس. المهم كنكملوا خدمه، كنديروا العقيقه، ها هي عندي هنا، كنديروا العقيقه الوسط. لاحظوا مزيان هاد الغرزه للوسط ما كنضربوش فيها، انا كنضربو في هذا الخويط هذا اللي فوق العقيقه هكا، وكنمشيو عادي نضربو في هاد الغريزات هادو، وحده هكا، جوج. هنا كندفن هاد الخيط ديالي هكا، ندير خيط اخر باش هكا يبان لكم، تبان لكم الخدمه اكثر. غادي نخدم فوقها واحد جوج، نمشي ونرجع فوقها باش هكا يبان لكم الخدمه مزيان. انا غادي نجي فين وقفت، دائما فين وقفتو دائما تخدموا في نفس البلاصه اللي وقفتو فيها. الخيط هنا البنات عندي مبروم، يعني ممكن تبرموا على جوج ديال الشعرات من الاحسن. هنا راه مبروم على 3 ديال الشعرات، ولكن نتوما يعني العقيق كيبغي الخدمه تكون رقيقه، يعني الخيط يكون رقيق، خصوصا الا كنتي بتخدمي مثلا شي بياسه كامله تكون بالعقيق، الاحسن تخدموا على جوج شعرات. ولا كان هاد الكوزه هادي تخدموها، خدموها على 3 ولا 2 ديال الشعرات نيت، غتجي مزيانه. المهم هنا كنمشيو وكنجيو فوق هاد الخدمه واحد، كنمشيو وكنرجعو كنبداو كوزه. يعني الا بغيتوها تجيكم بحال هذا الشكل هذا، كنمشيو بحال هاد الطريقه وكنرجعو كنبداو الكوزه ديالنا صافي. كنمشيو عادي هنايا في هاد الغريزات هادو بهذا الشكل، وكنرجعو في هاد الغريزات هادو بهذا الشكل هذا، نضربو في الثوب ديالنا. وهنا البنات وصلنا لنهاية ديال الفيديو، نتمنى ربي ينال اعجابكم، وما تنساوناش من اللايكات، هما اللي كيشجعونا، والكومونتيرات ديالكم الزوينين. هكا البنات وصلنا لاخر لقطه بالفيديو. المهم هنايا كتمشيو هنا، هاد الضربه اللي درت فيها انا ما تضربوش فيها حقاش انا نسيت. هنا هاد البلاصه هذه اللي درت فيها الغرزه هاد الوسطانيه هي اللي غادي تبداو فيها العقيقه، تركبوا فيها العقيقه.
يعني تركبوا الفافخه ديالكم وتنقزوها الغرزه اللي درت فيها انا، تنقزوها وتضربوا في الغرزه المقابله وتمشيو يعني نفس الريتم كيتكرر. المهم نتمنى ينال اعجابكم هذا الفيديو هذا، وما تنساوناش دائما من لايكات ديالكم والكومنتات الزوينه. ولا عجبكم الفيديو دائما كنقولها وكنعاودها، الا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش تبارطاجيو مع الحباب ويعني اللي مهتمين هكا بالخياطه يعني بهذا المجال هذا. ونتمنى يا ربي نكون عند حسن الظن ديالكم، والفيديو الجاي ان شاء الله ما نطولش عليكم.